السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتنا قناة سوق السيارات في الجزائر. اليوم الأربعاء 17 جوان. نتمنى منكم مشاهدة الفيديو حتى النهاية، ونتمنى من الله عز وجل أن يرفع عنا هذا الوباء والبلاء. خوتي إخوتاتي، دعونا باشتراك ولايك للفيديو وتفعيل الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. من يريد شراء سيارة أو بيع سيارة يتواصل معي عن طريق حسابي في الانستغرام أو حسابي في الفيسبوك أو رقم الهاتف سأتركهم في أول تعليق، أو يترك لي تعليق أسفل الفيديو. أراكم تهمنا، نتمنى منكم التعليق على الفيديو، ومن هو مهتم بأي سيارة رقم هاتف صاحبها في الفيديو يتصل به. وهذه بعض الصور التي شاهدتموها للسيارات التي سنعرضها عليكم، وننتقل إلى أول سيارة في الفيديو. عندنا هذه السيارة سايت إبيزا أني 2012، لا كولور بلانش، لا بوات دو فيتاس مانيال أني 2012، 2012 ماشية 178,000. بويسونس فيسكال 16. فيها سبيغا يقول ما فيهاش، فيها دي بوتيت روتوش موتور، ويقول مولاها مازال صحيح. السوم هذه 157 مليون. رقم الهاتف أخوتي 05 49 67 34 95. اللي مهتم أخوتي يتصل بصاحب السيارة. مارك دو فوتير مرسيدس كلاسي، أني 1995 ديازل، كيلومتراج 292,000. لابوات دو فيتاس أوتوماتيك بمحرك 4.0. بويسونس فيسكال 5. لا كولور بلون. هذه ديازل، هذه متواجدة في تيزي وزو. السعر هذه 145 مليون أخوتي. رقم الهاتف 05 40 65 43 43 اللي مهتم أخوتي يتصل بصاحب السيارة. عندنا هذه مارك دو فواتير رونو كليو أني 2018، ديازل، كيلومتراج 37,000. لابوات دو فيتاس مانيال بمحرك 1.5. بويسونس فيسكال 6. لا كولور تاع هادي غري. كليو كات طبعا. هذه رونو كليو كات 2018 مانيال ديازل، متواجدة في وهران. هذه يا خوتي قابل للنقاش. هذه تحب تساومو ساومو كما يعني على واش قدرت. رقم الهاتف 05 42 87 45 45 اللي مهتم أخوتي يتصل به. مارك دو فواتير بيجو 207 2008، ديازل. هذه يا خوتي ماشية 100,000. لابوات دو فيتاس مانيال بمحرك 1.4. بويسونس فيسكال 5. لا كولور كما راكم تشوفوا فيها هذه يا خوتي، زرقاء اللون. هذه افوندر، اش دي موتور امبورتي دي فرانس. قلنا ماشي 100,000 و700. هذه متواجدة في عين البنيان، الجزائر العاصمة. السعر هذه أو يقول مولاها 95 مليون. 95 مليون. رقم الهاتف 05 41 29 47 57 47 57. هذاك هو النميرو. عندنا خوتي هذه سيارة A5 2011، زيرو سبيغا زيرو وداء، ماشية 217,000 كيلومتر. مولاها يقول هي نظيفة من داخل وبرا، لبوان 2.0 بقوة 143. شوفوا عطاولو 187 مليون، والبيع يقول مولاها 215. رقم مولاها 06 99 29 70 49. اليوم مهتم خوتي يعيط لمولاها. مارك دو فواتير بيجو 208 أني 2017 ديازل، كيلومتر 11,000. بوات دو فيتاس مانيال، بمحرك 1.6. بويسونس فيسكال 29.
هذه هي اللون نتاعها بيضاء اللون، جديدة حرة جي تي لاين. خبشة ما فيهاش خبيشة. السيارة الله يبارك يقول مولاها سو 267. هذه متواجدة في قسنطينة السونتر. سو قلنا 267. واو طالب فيها 290 أخواتي، الله يبارك السعر. رقم الهاتف 07 80 41 28 19. عندنا خوتي هذه السيارة من نوع ميغان للبيع ماشي للتبراز. سيري 97 مازوتي تيربو. موتور بونيف. حاجة نضيفها عطاولو 45. عندها يقول 20 يوم هكذاك. خاصها كليمبيور نتاع سيستي. يقول مولاها ديماري بها نورمال. رقم الهاتف 05 49 11 صفرين 48. اللي مهتم خوتي يتصل بصاحب السيارة. عندنا خوتي هذه سيارة ستيب واي سنة 2018. الكولور نتاعها قري، نظيفة ما شاء الله، زيرو سبيغا زيرو روتوش زيرو عوادة. ماشية 39,000. عطاولو فيها 175 مليون. السيارة هذه في 07. رقم الهاتف 06 76 03 09 63. اللي مهتم خوتي يتصل بصاحب السيارة، أو لمزيد من المعلومات يتصل بصاحب السيارة. عندنا هذه السيارة بيبار، رونو بيبار، ماشية 246,000، ما فيهاش العوادة. مولاها يقول فيها فروة خفيف في الباب أريار. عطاولو فيها 117 مليون. السيارة متواجدة في خنشلة. رقم الهاتف 06 71 58 77 94. اللي مهتم خوتي يتصل بصاحب السيارة أو لمزيد من المعلومات. عندنا هذه السيارة ميغان الكولور تاعها بيضاء، أني 1997. يقول مولاها مديونة. عطاولو فيها 47 مليون. هذه يا خوتي. رقم الهاتف 06 55 16 08 01. مارك دو فواتير فولkswagen جولف أني 2006. لا بوات دو فيتاس أوتوماتيك. كيلومتراج 18,000. بمحرك 1.0. بويسونس فيسكال 5. لا كولور بلو. هذه متواجدة في معسكر. طالب فيها 63. رقم الهاتف 07 71 92 28 85. اللي مهتم خوتي يتصل به. هذه السيارة خوتي أو قال لي عليها واحد حاب يشريها. هذه عندنا بيجو 2008 2015. 2015 أنا 2015 إيسونس. هذه يا خوتي كيلومتراج 60,000. لابوات دو فيتاس أوتوماتيك بمحرك 1.6. بويسونس فيسكال 8. هذه متواجدة في بليدة. لا كولور تاعها قري. السعر الله أعلم 205. رقم الهاتف 06 66 94 04 21. عندنا هذه سيارة رونو كليو سنة 1999. ديازل. كيلومتراج 138,000. لابوات دو فيتاس مانيال بمحرك 1.9. بويسونس فيسكال 7. لا كولور بلانش. هذه بلا صون كليم. إيفيتر إلكتريك. هذه متواجدة في بليدة سونتر. السعر 65. هذه يا خوتي. رقم الهاتف 05 60 68 31 88. اليوم مهتم خوتي يتصل بصاحبي. عندنا هذه رونو كونغو أني 2000 ديازل. ماشي 500,000. لابوات دو فيتاس مانيال بمحرك 1.9. بويسونس فيسكال 4. لا كولور بلون. فيها باب لال أدروات وشيفور وراه شوية صبيغة في البانو. هذه متواجدة في سطيف جميلة بالضبط. السعر 60 مليون. رقم الهاتف 05
60 21 04 01. اللي مهتم أخوتي يتصل بصاحب السيارة. هذه راها بيضاء اللون. عندنا هذه فولكسفاغن كادي اني 2018 ديزل، ماشي حوالي 500 ألف. لابوات دي فيتاس مانيال بمحرك 2.0، بويسونس فيسكال 40. لا كولور نوار. فولكسفاغن كادي هذه ديزل، قلنا متواجدة في وهران. السعر 360. رقم الهاتف 07 75 16 77 62. اللي مهتم أخوتي يتصل بصاحب السيارة. عندنا هذه السيارة بيجو بارتنير اني 2015 ديزل، كيلومتراج 123 ألف. لابوات دو فيتاس مانيال بمحرك 1.6، بويسونس فيسكال 5. لا كولور بلون. هذه متواجدة في باتنا سونتر. هذه 333 أخوتي. رقم الهاتف 06 56 38 02 06. لمهتم أخوتي أو مزيد من المعلومات اتصلوا بصاحب السيارة وشوفوا معه. مارك دو فواتير بيجو 207 اني 2010. هذه إيسونس أخوتي، كيلومتراج 163 ألف. لابوات دو فيتاس مانيال بمحرك 1.4، بويسونس فيسكال 8. لا كولور نوار. هذه لوطو شابة، سيسبونسي 10/10. رقم الهاتف 05 61 64 89 40. هذه متواجدة أيضا في وهران. السعر يقوم لها 190، ماشي 190. هذه مازال ما ساوموش أخوتي. رقم الهاتف 06 66 79 94 26. اللي مهتم يتصل بي أخوتي. عندنا أخوتي هذه بيجو 207 اني 2012، إيسونس، كيلومتراج 17400. بوات دو فيتاس مانيال بمحرك 1.4، بويسونس فيسكال 6. لا كولور تاعها هذه كري أخوتي. هذه يقول لها نقية. هذه متواجدة في الرغاية ارجي. السعر مازال مساهموش أخوتي. رقم الهاتف 07 93 12 58 0. اللي مهتم أخوتي يتصل بصاحب السيارة. عندنا هذه سيارة رونو سيمبول لونسيا اني 2011، إيسونس هذه أخوتي. كيلومتراج 140 ألف. لابوات دو فيتاس مانيال بمحرك 1.4، بويسونس فيسكال 6. لا كولور بلون. هذه متواجدة في تيبازا. السعر هذه 115 مليون. رقم الهاتف 06 96 82 52 82. اللي مهتم أخوتي بالسيارة يتصل بصاحب السيارة وشكرا. عندنا هذه سيارة رونو كليو اني 2013، كليو كات هذه أخوتي إيسونس. هذه كيلومتراج 196 ألف. لابوات دو فيتاس مانيال بمحرك 1.2، بويسونس فيسكال 5. هذه يا خاوتي متواجدة في بودواو بومرداس. السعر هذه أو قبل يعني اللي يحب يساوم. رقم الهاتف 05 51 79 68 99. اللي مهتم بيا خاوتي يتصل به فقط أو يجاوبوا على كل شيء. عندنا هذه السيارة شيفرولي أوبترا اني 2012، لا كولور نوار، ماشي 135 ألف. لابوات دو فيتاس مانيال بمحرك 2.0، بويسونس فيسكال 10. كولور تاع نوار. هذه متواجدة في قسنطينة أخوتي. السعر يقول مولها 140 مليون. رقم الهاتف 76 26 75 67. اللي مهتم أخوتي يتصل بصاحب السيارة. مارك دو فواتير بيجو 308 اني 2013، ديزل. هذه ماشية حوالي 265 ألف. لابوات دو فيتاس مانيال بمحرك 1.6، بويسونس فيسكال 4. بلونش لا كولور بلون. هذه 308 لاطوت ما فيهاش معاود. لي فروا اللي فيها راهم باينين في التصاور.
هذه فيها موتور محطوط تساوم 165 مليون. هذه متواجدة في سطيف. أو طالب فيها 172 مليون. رقم الهاتف 05 55 14 55 15. للمهتم يتصل بشخصيا. عندنا هذه سيارة رونو ترافيك أني 2003. هذه أوطال فيها مولاها 110 مليون. هذه يا خوتي ديازل بمحرك 1,9 ماشي 400 ألف. La boîte de vitesse manuelle, puissance fiscale 12. La couleur bleue. Renault Trafic 2003 manuel ديزل. هذه متواجدة في تيبازا. طالب فيها قلنا 110 مليون. رقم الهاتف 05 53 81 34 54. عندنا خوتي هذه سيارة ماريتشي سنة 1998. فيها فوار قديم شوية، الموتور معاود عنده شهرين. مولاو يقول يديك وين حبيت. السيارة يقول نتا زوالي. السيارة يقول لاباس بها. أو طالب فيها 32 مليون. السيارة متواجدة في ولاية ميلا هذه.